فندم ضربني على دماغي. اه مصري ده صوف مصري ده. والله يا كويس. ضربني الحديدة على دماغي. طبعا اقدر اوصفه يا فندم. بس واحد ضربه بحديدة على دماغه وخد الفلوس. بس هيتمسك يعني هيروح فين؟ هو شعره ابيض شويه كده وبنضاره سمرا تشكيله اللي هي وفيها حته كده بتلمع وهو سمين شويه ولابس قميص نص كم ابيض وساعته ذهبي وفي ايده خاتم ولابس بنطلون رصاصي وجزمه سودا. طب وصفني انا بقى على فين؟ لا معقوله حضرتك هتعمل كده؟ ايوه ضربني على دماغي. طب وصفني انا بقى فين بقى؟ لا بيه معقوله حضرتك تعمل كده؟ بقول لحضرتك شعره ابيض رصاصي. وهو اللي ضربني. هجيب لك حاجات تليق كده مع حضرتك. يا فندم اللي قلت لك عليه. بص حضرتك لابس قميص قص كم ابيض. لا نجيب حاجات بالورق. ما هي التشكيله كلها. ايوه يا فندم نجيب حاجات بالورق. لا ما هي التشكيله كلها. نجيب حاجات تانية. التشكيله كلها هنا حضرتك. بص. طب شويه كده. بص حضرتك ضربت جامد على دماغي. طب شويه انا هبص تاني. هو صوته تخين شويه حضرتك. يا عم في ايه ده بيوصفني انا في ايه؟ حضرتك يا عم في ايه؟ لا مش نضاره. لا لا اوعى يا عم. مش عارف اشتري انا. مجموعه هنا. مش عارف اشتري. ايوه انا مش عاوز انا اشتري. ما هوش البتاع خلاص ارجع اشتري عادي. مش عارف اشتري حاجه. اهو قدامي حضرتك اهو. اهو قدامي اهو. اهو اهو حضرتك اهو. هاتوا حضرتك هاتوا اهو هناك اهم هناك اهم اهو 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 اهو